مثلا أنا موجود هنا في العربية، زميلي في العربية الثانية، فأنا بقول له أعطني قهوة، بقول له قهوة لا. فبضغط كول إنه أخذ انتباهها، فلما أخذ انتباه أقول لك كذا كافي، تي، آيس، إنه ثلج، إنه ثلج كذا، فتسهل عمل. أما إنك بتصارخ في الطيارة شاي لا ما يصلح. إنه عنده فكرة سطحية بس. إيه شوف أنا أقول لك تجيني بعض الأشياء إنه أنا مضيف جوي. يعني أنتوا تقدمون وجبات؟ ما أخفيك إيه إحنا نقدم وجبات، بس إيش الشيء الأساسي في الوظيفة؟ حماية الركاب، وإن نوصل الركاب سالمين في المحطة اللي هم يبغون. فبعضهم لما يقول لك مضيف جوي، مضيف جوي وجبة وتعطيه الراتب، بس ما يدري هو إيش الطبيعة. إحنا نتعامل مع أشياء كثيرة، نتعامل مع حالات ولادة، نتعامل مع الجلطات، نتعامل مع مرضى السكر، نتعامل مع أكثر من شيء. يعني مثلا هارت أتاك اللي هو سكتة قلبية يتعامل مع ده، CPR، تنفس صناعي، حالات الولادة. في بعض الأحيان في حالات تصير ولادة يعني مفاجئة تقريبا، في حالات الولادة المبكرة، في حالات يعني ما تدري. يعني تقريبا الرحلة كانت متجهة لمانيلا، حدثت حالة الولادة في الطائرة نفسها، تقريبا أنها ولدت بشكل مبكر. هي ورطة، بس أنت لازم تتعامل مع الحالة اللي قدامك، سواء حالة ولادة أو غيرها، لازم تتعامل أنت مواجه فيها. إذا ما في دكتور ونحاول يعني نهبط في أقرب مطار يعني. ممتاز. شوفي أنا في طائرة معاهم ممكن 8 ساعات 9 ساعات، معي ممكن تقريبا 300 راكب 400 راكب، فكل راكب جنسية مختلفة، عقلية مختلفة، طلب مختلف ممكن يكون. فأنت يا مضيف جوي لازم تكون مرن، مو كل الركاب رايحين إجازة. في راكبة تقريبا كانت زعلانة جدا، فطلبت مني موية، تقول لي إنه أنا مكتومة كذا أبغى موية، وبدأت تبكي. زميلتي تسألها إنه إيش في شيء مدري إيش. ففي أحد من أقاربها متوفي، في راكب رايح يعزي، في راكب عنده حالة وفاة، في راكب عنده موعد مستشفى، في مو كلهم يعني رايحين يعني كسفر إنه وناسة. فلازم إنه حتى أنت تنزل حزن الراكب، يعني الراكب حزين لازم أنت تنزل نفس الحزن الراكب، شوف إيش يحتاج، شوف كذا. يعني مو شرط إنه يعني واحد رايح عزا تروح تبتسم وجهه، إنه لا، إنه في يعني مرونة في إنك تتعامل مع الراكب نفسه على حسب الحالة. فلما إذا ما تكون مرن صدقني ما راح تستمر. فوبيا الطيران يعني في اوكي، لما يجيني راكب فوبيا طيران ممكن نتعامل مع انك تجلس جنبه تهديه، انه ما في شيء، وتشوفي انت يا مضيف تبين انك طبيعي. فممكن في ناس يخافون من المطبات الجويه، في مكان في الطياره او في نص الطياره ما يبين الاهتزازات كثير، فلما في نص الطياره الاهتزازات ما تكون كثيره، فيكون الراكب في السنتر ما يبين انه في اهتزاز كثير. تحاول تطمن الراكب، توري الركاب الثانيين، تحاول تقفل الشباك لما مثلا اذا كان في عج او غبار، تقفل الشباك، يحس بدوخه تخليه يركز على نقطه معينه، انه يركز على امام الكرسي انه ما يدوخ او حاجه زي كذا كمشكله. يعني شوفي يعني في اشياء اذا كانت تخص السيفتي، السلامه الطائره، ترجع الطائره مكان، او ننزل اقرب مطار انه تنزل الراكب هذا اللي سبب المشكله. احنا نحافظ على سلامه الركاب، فلما يجي راكب انه في يسبب مشكله في امن سلامه الطائره، انه ممكن يضر ركاب ثانيين، فعشان كذا ان نتفادى هذه المشكله وننزل اقرب مطار، او انه نتعامل معاه بشكل ثاني. اعزائنا المسافرين، لسلامتكم وراحتكم اكثر سؤال هذا يمر علي، حتى لما انا في الطائره اقول له افتح الشباك يقول لي ليه؟ طيب انا اقول لك ليه. ممكن احنا وقت الهبوط نكون في مقاعدنا، يكونون الركاب يكونون اقرب للشباك، فانا اقول لك لما تفتح الشباك انت العين الثانيه لي، انك لو شفت حاجه برا انت تقول لي، تضغط الكول تقول لي انه انا شفت كذا. انا ما اقدر اشوف لان انا في مقعدي، وقت لاندنج وقت هبوط انا في مقعدي، انا ما اقدر اشوف. هذا بالنسبه للشباك. المقعد بعضهم ينزل المقعد على ورا. طيب انت منزله وقت الهبوط، لما مثلا لا سمح الله يكون في كراش لاندنج او زي كذا، اللي ورا كيف حيطلع؟ فلازم انك ترفع مقعد عشان اللي ورا يقدر يطلع. نفس الشيء الطاوله، لا سمح الله حصل شيء انت ما تقدر تطلع، في حاجز عندك ما تقدر تطلع، لازم الطاوله، لازم كل شيء يرجع مكانه بالوضع اللي نفسه كان من الاول. فعشان كذا انك تفتح شباك، تقفل الطاوله، ترفع المقعد.
خلاص افتح شباك طالع. في اسئله غريبه يعني تواجهني من الركاب كثير. ممكن زي واحد طلب كابتشينو، كيف اسوي لك؟ او انه تجيب لي لاتيه او كذا. يعني في ناس في الدرجه السياحيه يقول لي ابغى مثلا كاتشب. ما في كاتشب، ما عندي كاتشب. بس لما تروحي البزنس فيرست في كاتشب. عرفتي؟ فهمتي انه يعني خاصة في السيرفيس زي كذا. يعني مثلا كابتشينو، واحد اللي سألني كابتشينو، في كابتشينو في البزنس، في الفيرست، بس ما في كلام. فيها فرنش فرايز، فيها برجر، فيها كاتشب. يعني لا جاهز صغير هذا. لا في العربية. شكل لا. وجبة الطيار تختلف عن وجبة مساعد الطيار، والوقت اللي ياكلون فيه مختلف يكون، عشان لا سمح الله لو حدث تسمم او شيء انه ما يكونون مع بعض، انهم اكلوا في نفس الوجبه انه يكون في تسمم فيها، فانه يكون مختلفه بينه في وقت يعني بينهم. ابدا، وراح اكمل ان شاء الله الى التقاعد. كضرر يعني واضح لك لا ما في، بس انه هو الضغط الجوي بيضر طبعا، فالرحلات طويله بتضر، الاشعاع بيضر نفس الشيء، فالهواء اللي داخل الطائره يعني ممكن يكون بعض احيانا جاف، فنستمر بشرب الماء كثير. اي لازم تكون انك تشرب مويه كثير، لتر ونص، انك تشرب مويه كثير، لان الهواء اللي في الطياره شبه جاف تقريبا. انا دخلت عن حب، انا حبيت مضيف جوي، للعلم ان اهلي كانوا رافضين يعني انه لا مضيف وما ادري ايش. فلو تقول لي ايش تختار الان بقول لك مضيف يعني يقابل اشخاص غير، كل يوم يقابل اشخاص غير، حتى المضيفين اللي معك يتغيرون، ما يكونون ثابتين، فيتغيرون المضيفين، يتغيرون الركاب، يتغير وجهة البلد اللي انت رايح لها، تتعلمي لغات، تتعلمي تتخاطبي مع الاشخاص، تتعلمي لغة الجسد. يعني ممكن هو ما يقدر يوصل لك المعلومة بس انا افهم انه يبغى كذا واجيب لي. يعني استفدت من وظيفة، صرت مرشد سياحي لاصحابي، كل ما نسافر لازم اوريهم الاماكن هذه، فتعرف من بلد البلد لازم تعرف ايش فيه. لما يسافرون لازم يدقون علي عبد الله المكان هذا وين افضل شيء، وين نروح، فهذا استفادة بعد. أعزائنا المسافرين، لسلامتكم وراحتكم الله يعطيكم العافية تقتضي قوانين الهيئة العامة للطيران المدني كرسيكم التقيد بالإشارات المضاءة، الإعلانات الملصقة وتوجيهات